سلام سلام لك عبيتي كما حديركم كما حديركم عرفت نير كان بصراحة كتكيد كلها بتعمل دي خبيت لك عب سمرتي سنبتن سوني قدام سنبتن عرفت نير كا سوني كتملس كلها صيلو طلع يبلا كامش هيك أنا ونقوم إيه خوي نزل لقنا عبايديو ولا كلنا أيو أب كومنت صحافته ناستي سناي معلتو علنا إلنا أنا بصراحة نخيد لنا عندنا صراحة أي أمريكا صراحة ماتشم أبي في اللي عندي زلوا ناي كتمام سلا زينب كله بعدنا من مسؤول طيب الليني أنا قال هاجر سب سلا زخونكو أو هاجر سب جن خرمت دايقة بزح صراحة زلمبر حاجاي خافي لك أخص إلك تولع خرمت تعير خريمك حاجاي كاني دا طحن كان دا لنكتك تبلع مالتي أو زي جن خرمتي تبل حاجاي تبل كل جزية صراحي زي صريحة منم كتنبر وانا يتخيلن كتنقاسا أصو وانا يتخيلن مالتي سلازي عبي في اللي يزلغو إذا عدي أكيد أن حقن بتعمل فلي زبالي زي صريحة زي تأكد تقينك بزح ثبت قبرنا قراتي زلنا ذهبنا كم كلينا هذا نمزج قبر مرات يلا عندنا هاجر تتخون ما عندنا أنت تتمع ولا عندنا أتينا تزنبر بدعم دسمة لنا أنت خناتات دعم خبيدين هنا زقابي هير كله يستخا كله ناب سلام إبلاسو برسب عدو صريحو كم زلوات فلوطيو جن مستزلو سلام رهوان زي المخواني إمبا سب فقدو سدة خرتة فكا هزمنا يود الله هيك حنت بيا عد عرب قتيلو مسبع على نفسات يايلهم تاشمو غيرهم داولو سمع بطعمي حزينه بطعمي يقبيت بقى دعي عد عرب زلوا دق دستي حواتنا خندي شجرن مكران حلفا زلوا بطعمي يقبيت كله شجرن خرتة احليفا ناب عدن تملسان كاب عدن خاني كك حدا خلوا خاني بطعمي يخبيت عرب سي عد عرب أنا وعلينا يرجع أفتم سبز قتلوا ولا أنت زي بتحنسي رقص يوك رح أقضي عليكم كن على السودان جن سبز أقلنا أنا وين صريحية جن كما قاتم كوينو تم الصرحة اللي مزنوركو سباتسي كل حدا يكون أنا بزح صريحية جن حدا تصبق حدا حماق الله يوزي زقات من أقرس لزغانة ولا بتنسب جزا خفاء قال أنت زي بصحكا بدك أنديو بسويت دك أنديو زبط حكا نجر قال له يو نعيبون زقات أمن سلزخانة مالتي
حلف الكاخا خوم غير كاخاني نص حليف كاتا تصاوير كاخاني كالي غير كتب الخلخا خاني زغابير كاميسو اب كالي خاي حسكا مالتي نا بطعمي حدا او حدا غدا سرحل زنور كوسي طعمي يوم بقى تم بيتسب كم زباله بيتسب نخلن دق انستيو نخغاطمن عبي صلته እዩ طعمي القاطام تنست خوينا يسرح نيرنا بخرج علي معلتي اخيلو بقى حساب معلتي توداسي كاب سرح تطوي بركو اب سرحين هالكو بقى معلتي توديو معلتي قطيره بقى خاب حيس اخلني فولدي مسبل كوان لك خمنا يدو حاليت بزيح بيتسب ينيروت غزا እና በቃ አፍቲ ዝነበሩ ወገዛሴ ንወዶም ሓፍቶ ጓሎም አው يوم ኣብ ሓደ ቦታ እዮም ዝነብሩና በቃ ታንት ስኳር ትቋጽር ታንት ዓደስ ትቋጽር ታንት ሕሩጭ ትቋጽር ታንት ክዳን ናይ ቆልዓ መሕቆፍ ትቋጽር በቃ ልክዕ ከምዚ ኣዴኻ ትገብሮ ከምኡ ገይረን በቃ በይንኽን ከይትኸዲለን እውን ክሳብ ገዛይ ኣነ ይወፅእ ስለ ዘለኹ ሓዳሽ ሰራሕተኛ ኣምፅአን በቃ ንዕብፅሒ እያ ተባሂለ ልክዕ ናይ ቤተሰብ ዝመስል ክብሪ ገይረን ንገዛይ ኣፋንየናንና ብዙሕ ባህሪ ናይ ሰብ እዩ ዘሎ ኣብ ሓደ ፈሪድካ ኣብ ሓደ እንተ ኣሽሙ ክትገብር ኣይትኽእልን እና ምን ኣይርስዖን እየ በቃ ትዝነበረ ዝገበርለይ ኩሉ ነገራትስ በቃ ኩሉ ግዜ እዩ ቅጅል ዝብለኒ ነውሕ ግዜ እዩ ኮይኑ ግን ስለዚ ብዙሕ ተዛሪበ እውን ኣይፈልጥን እየ ግን በቃ ሎማዓንቲ ካብ ዓዲ ዓረብ ህይወት ሓሊፉ ገለ ዝብል ርኤስ ብጣዕሚ በቃ ከቢድ እዩ እና ናይ ዓዲ ዓረብ ነገር ዝሕልፍኦ ዘለዋ ኣሕዋትና ብጣዕሚ እዩ ከቢድ ሽግር እዩ ከዓ ናብዚ ኩሉ ዘብፅሕ ዘሎ ዓድኻ ሰሪሕካ ክትልወጥ እውን እኮ ትኽእል ኢኻ ግን ምስቲ ዝኒሄ ቅልውላው ሰላም ዘይምህላው ሕይዶ ኩናት ይመፅእ ሕይዶ ዝይኸውን ምንም ኩሉ ነገር ተዓፃፅዩ በቃ ዕፅዋን ክባን ልክዕ ከም ናይ 2013 ዝነበረ ልክዕ ከምኡ ኮይኑ ዝንሕየ ብትግራይ ምንም ክትንቀሳቐስ ኣይትኽእል ክትሰርሕ ኣይትኽእል ከምኡ ስለ ዝኾነ ከዓ እዩ ከቢዱ ዘለና ብጣዕሚ እዩ ከቢድ ሓውጣ ናብ ስራሕይ ኣቱ ስለ ዘለኹ እዩ ካርድ እንዳረኣኻ ኢኻ ትኣቱ ኩነታት እንታይ ከም ምዃኑ በሪ እዮም ታሴራ እንዳረኣኻ ኢኻ ትኣቱና ግዜ ኣብ ኩሉ ሕማቕ እዩ እኒሄ እንዳሉ እግዚኣብሄር የፀብቆ እምበር ብጣዕሚ ሕማቕ እዩ እኒሄ እግዚኣብሄር የቕልሎ ንኩሉ ናብ ሰላም ይመልሶ እግዚአብሔር ናይ ወለድና ጸሎት يحجزنا خنول እምበር ካልእ ምንም ንብሎ ነገር የለን
الناس تي أبهر عدنا سلام كوينا هاجر كوينا سب أب عدو زسر حل زلو وطلق زي انصالنا سسنا ينعاكم سلام معالت دك عبيتي